الام يساوي شيء. انا حلبيه ما بدخل على بيتي. ما بحب انا هالاكل، ايش هي شيش معكرونه؟ الله يرحم ايام كنا نعمله بلبن الغنم. ليش هيك كانه اللبن فارط؟ يلا نعمة كريم الحمد لله. ابو الجود خلي بقى عن الاخبار، اترك شوي وتعا بس كلك لقمتين يا زلمة. يلا 24 ساعة الاخبار، حسبنا الله ونعم الوكيل. جاي وطي صوتك. والله مو طالع بالايد شيء. اوف. تفضل. شلونك؟ تفضل. شوفي ليش عم تنادي لي؟ تفضل مد ايدك. تفضل. خير ايش مساوية؟ خد الصحن، شيش معكرونة. شو هي شيش معكرونة؟ شيش معكرونة، ايش بك ابو الجود بعمرك ما سمعتها يعني؟ انا بعرف امي بتساوي لنا شيش برك. تمام، هاي شيش شيش طاووق. هاي شيش معكرونة، بدل ما ابرك كل هالنهار من الصبح عم بعمل بهالعجين وبهالقبابيع وبقى وشوفي واسلقيهم وفوري عليهم. بس تنبلي. ابو الجود، لك ابو الجود انت وين عايش؟ هذا الزمن الجديد. طبيت كيس هالمعكرونه، قليت عليها اللحمة والثوم والكزبره وخلص صلى الله على المرسلين. وليش مو حاطه فوقها شوية كزبره خضراء طيب؟ ما عندي ابو الجود، انا حلبيه ما بدخل على بيتي. ها انتو غير نحن بقى. والله هي مشكلتك، هلا ما وقت، هلا ما وقت حروب داخلية. بعدين هي شو اشو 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 دوق وشوف، بسم الله، سمي بالله. معكرونه هي صدف بتغب اللبن، بطبخها باللبن، بتغب اللبن. وليش هيك كأنه اللبن فارط؟ لا ابو الجود ما بسمح لك، ابو الجود ما بسمح لك، عم بتجيب لي اللبن مدري من وين، انت اللي عم بتجيبه غلط. صار هلا الضرب عم اعمل اللبن. طبعا، الله يرحم ايام كنا نعمله بلبن الغنم حصرا. هون لا في غنم ولا في كله معيز. لا اله الا الله. ومبين اللحمة، ليش هيك اللحمة كمان مو كتير مستوية؟ من لونها مبينة. لا مستوية، يلا بسمي بالله وكل. يا ام الجود شو هاد شيش؟ قال شيش معكرونه، ما تنبلك ام الجود. ابو الجود شيش معكرونه. لو قايل لك روحي عند ام بكر اشربي فنجان قهوة والله بتروحي. ايه طبعا بدي اروح، طبعا لانه بيركه ما عم بشتغل. إيه لا لا معلش، وحكي وطق على العالم سيارة وقصص. هلا ما عم نحكي على شيء، بس عم نحكي عن قضيتنا. ايوه اهم شيء قضيتكم. اي طبعا اهم شيء. طب والشيش برك؟ لكن انت ليش كل هالنهار على الاخبار؟ ها انا فكرت قضيتكم تبع الجيران. لا اكيد لا. شلي على العالم. هلا ما وقت ابو الجود، الخلقة بتتقطع. هلا ما لكم فاضيين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إيه ما بحب انا هالاكل، ايش هي شيش معكرونه؟ إيه لا تاكل، عيف من ايدك وروح يلا دبر حالك، لف لك سندويش زعتر وكل. قومي ساوي لي شيء. شيء. ام الجود انا رجال، قومي ساوي شيء. ابو الجود يا بتاكلها يا بتقوم بتساوي سندويش زعتر وبتاكلها انت لحالك وانت بتساويها. يا سمي بالله كل. انا عم بستنى صحني برد. لا لا ابو الجود، صحني هذا الكبير اعطيني اياه. هذاك صحني الكبير عامل ريجيم. لسه ما لحقت اكل، سحبت اللقمة. اعطيني صحني الكبير. خذ صحني الصغير، انا عامله ريجيم. لا ما سمعت شو قلتي، بدي صحن الكبير ليش؟ عامله ريجيم. خذ هذا. ام الجود اللي بيعمل ريجيم بياخذ بالعكس. لا اله الا الله، انا هيك قال لي دكتوري، قال لي بتاكلي معلقه واحدة باليوم، انا حطيت هون كفكيره كاملة، معلقه واحدة. ايه صدقتي. يلا رايحة. شيش شو قلتي لي؟ معكرونه. يلا سلام. روحي روحي. المعكرونه.